هل شعرت يوما أنك مختلف عن الآخرين؟ أنك ترى العالم بطريقة لا يفهمها من حولك؟ قد تكون ذكيا أكثر مما تتخيل، لكن الذكاء وحده لا يكفي ليمنحك السعادة أو القبول. اليوم سنتحدث عن الجانب المظلم للذكاء. لماذا يعاني الأطفال الأذكياء عند الكبر؟ ولماذا تتحول نعمة الذكاء أحيانا إلى عبء ثقيل؟ إذا وجدت نفسك يوما وحيدا رغم قدرتك المذهلة على الفهم، فهذا الفيديو مخصص لك. الطفولة الذكية وعد أم فخ خفي؟ عندما يكون طفل ذكيا عادة ما يتلقى إشادة لا تنتهي: أنت مميز، أنت عبقري، أنت ستصل إلى أبعد مما نتخيل. وهذا قد يبدو رائعا من الخارج. الطفل الذي يفهم الدروس بسرعة، الذي يحصل على درجات عالية دون عناء، الذي يظهر تميزا ملحوظا مقارنة بأقرانه، يعامل وكأنه معجزة صغيرة. لكن تحت هذا السطح اللامع هناك حقيقة صامتة. كثير من هؤلاء الأطفال يكبرون ليجدوا أنفسهم منعزلين، فاقدين للدافع، ومترددين في بدء أو متابعة أي مشروع جديد. قد يبدو كل شيء في حياتهم جيدا من الخارج، لكن في الداخل هناك فراغ عاطفي عميق وإحساس بأن الحياة تمضي بينما هم فقط يتفرجون. كيف يتحول المديح إلى قيد؟ عندما يربط تقدير الطفل بذكائه فقط تنشأ مشكلة خطيرة. تتشكل الهوية بالكامل حول فكرة أنا ذكي، وفي البداية يبدو هذا طبيعيا. الهوية عند الأطفال غالبا ما تكون بسيطة. قد يبني الطفل إحساسه بذاته حول كونه يحب البوكيمون أو السيارات أو الرسم، لكن عندما تكون الهوية الأساسية هي أنا ذكي، تحدث كارثة مستقبلية خفية، لأن هذا النوع من المديح عادة لا يكافئ الجهد، بل يكافئ النتيجة السريعة. فهمت الدرس من المرة الأولى؟ ممتاز. حصلت على أعلى علامة بدون دراسة؟ مذهل. ويترسخ في عقل الطفل اعتقاد خطير: إذا كنت ذكيا حقا يجب أن يكون كل شيء سهلا بالنسبة لي. لحظة الانهيار الصامت. مع تقدم العمر ومع زيادة تعقيد التحديات الحياتية تبدأ الحقيقة بالظهور. ليس كل شيء سهلا. النجاح يتطلب جهدا، الفشل جزء طبيعي من التعلم. لكن الطفل الذي تربى على أن الذكاء يعني سهولة مطلقة يرى الفشل كتهديد لهويته وليس كتحد طبيعي. وهكذا فبدلا من أن يواجه الصعوبات يبدأ بتجنبها. لا يرفع يده في الصف إلا إذا كان متأكدا من الإجابة. لا يلعب الألعاب التي قد يخسر فيها. لا يجرب أنشطة جديدة خوفا من الفشل. وتضيق الحياة عليه شيئا فشيئا حتى يصبح عالقا داخل قوقعة من الخوف من الفشل وفقدان الهوية. الشعور بالانفصال والوحدة. مع مرور الوقت تتوقف محاولات النمو والتجربة، ويتوقف أيضا التواصل الاجتماعي الحقيقي. فكروا في الأمر. أين تتكون الصداقات؟ في لحظات الفشل والنجاح المشترك، أثناء المحاولة والخطأ، في التحديات واللعب والعمل الجماعي. لكن الطفل الذكي الذي أصبح بالغا يتجنب هذه المواقف كلها، وهكذا يفقد تدريجيا فرص بناء العلاقات الحقيقية، ويزداد شعوره بالانفصال عن الآخرين. ومع الوقت يحاول تعويض هذا النقص من خلال تحليل الناس بدلا من التواصل معهم، ومراقبة المشاعر بدلا من الإحساس بها. يصبح لديه ما يسمى بالتعاطف المعرفي، أي أنه يفهم كيف يشعر الآخرون نظريا، لكنه لا يشعر بتلك المشاعر بصدق. الغطرسة الدفاعية درع زائف يحمي الألم. ومع تصاعد الوحدة تبدأ الأنا بالدفاع. أنا مختلف، الناس سطحيون، لا أحد يفهمني لأنني أعمق وأذكى. أنا أشعر بالوحدة وأحتاج إلى تواصل حقيقي. وهنا تتشكل الغطرسة الدفاعية، وتبنى الجدران العالية بين الشخص والعالم، مما يزيد العزلة عمقا وألما. إذن كيف نكسر هذه الحلقة؟ الخطوة الأولى، وهي أساسية وغير قابلة للتفاوض. عليك أن تتوقف عن تعريف نفسك بطفل الذكي. الذكاء هبة رائعة، نعم، ولكن عندما تبني قيمتك الذاتية كلها على مدى سهولة نجاحك فإنك تصبح رهينة لهذا النجاح. وأسوأ ما في الأمر أنك تبدأ بتخريب نفسك لتجنب لحظة الفشل التي قد تهدم هذه الهوية. لذلك بدلا من سؤال ما الذي يجعلني أبدو ذكيا، ابدأ بسؤال ما الذي يساعدني على النمو والتطور. ابدأ في احتضان الفشل كجزء طبيعي من الحياة لا كتهديد لهويتك. ابدأ بتجربة الأشياء لمجرد تجربة حتى لو كنت سيئا فيها بالبداية. العودة إلى الإنسانية. كونك إنسانا يعني أنك قد تخطئ، قد تتعثر، قد تشعر بالضياع، وهذا لا يقلل من قيمتك، بل العكس تماما. القيمة الحقيقية تأتي من الشجاعة في الاستمرار رغم كل ذلك. إذا كنت ممن يشعرون بأنهم عالقون أو منفصلون أو تائهون، إذا كنت قد قضيت سنوات تحاول أن تكون الأكثر
ذكاء في الغرفة. فأنت مدعو الآن للعودة إلى البدايات الحقيقية. اترك قصتي أنا أذكى وراءك وابدأ في كتابة قصة جديدة. أنا إنسان وأتعلم كل يوم. الخاتمة: تذكر، لا تحتاج أن تكون مميزا لكي تستحق الحب والانتماء. كل ما تحتاجه هو أن تكون حاضرا، حقيقيا، ومستعدا للظهور رغم الصعوبات، وستكتشف شيئا سحريا. العالم الذي كنت تخشاه ليس مخيفا كما ظننت، بل هو المكان الوحيد الذي يمكنك فيه أن تجد المنزل الذي كنت تبحث عنه طوال حياتك. إذا كنت ترى نفسك في هذه الكلمات أو تعرف شخصا قد يعيش هذا الصراع، لا تتردد في مشاركة الفيديو معه. دعمك بالإعجاب والاشتراك هو ما يساعدنا على تقديم محتوى أعمق وأكثر تأثيرا، لنواصل معا رحلة الفهم والتغيير.